سمع سكت. شنو ما تبان حالة مظلامة، ما فهمتش علاش. والله parce que الضو بزاف. Parce que الضو بزاف. ما تمسحش كان قلت لي جينا باش نصوروا فيديو باش نجيبو تليفون. انت عندك مشكلة. عموكش من بيعوكم بيعونا ولا كاع تشري؟ راني نصور برك نشوف les couleurs تاع l'appareil. شريتو هذا؟